السلام عليكم البنات، اخباركم؟ مزيانين؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم مرة اخرى في قناتي وقناتكم دوجه البسيطه. مرحبا بكم، فيديو جديد، وصفه جديدة اللي كنتمنى تنال اعجابكم. اليوم ان شاء الله البنات غنشارك معكم واحد الحريشات اللي كيجيو رائعين، حريشات الصغار. قبل ما نبداو غنصليو على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. وغنبداو بسم الله على بركة الله. غادي نحتاجو بعض الكيسان ديال السميده خاصة بالحرشه، سميده رقيقه، بعض الكيسان ديال العنبه. كنتمنى تبعوا هذا الفيديو من الاول حتى الاخير، ولا عجبكم البنات ما تبخلوش عليا ب les لايكات ديالكم، التعليق ديالكم الزوينين، الله يخطيكم، الله يحفظكم ويسهل امركم يا ربي. وغادي نحتاجو في نص كاس ديال العنبه ديال الزيت، غادي نخلطو مزيان هاد السميده مع هاد الزيت، نبسبسوها مزيان مزيان. غادي نخلطوها مزيان مزيان البنات. الصراحة هاد البنات هاد الحرشه كتجي رائعة، كتجي لذيذة ما شاء الله. هنا البنات كيف ما كتلاحظوا معايا، من بعد ما سبستها مزيان غادي نضيفوا معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الخبز، وغادي نضيف كذلك واحد الخماره ديال الحلوة، وغادي نضيف كذلك واحد المعلقة كبيرة ديال الزبدة. وغادي نضيف عليهم معلقه كبيرة ديال العسل. هنا البنات غادي نخلط هاد المكونات كاملين بالكاس ديال الماء. غادي نخلطهم اول حاجة البنات قبل ما ندير الماء، غنخلطهم مزيان مزيان حتى يتجانسوا ليا مزيان، تدخل ليا ديك الزبدة كاملة في ديك السميده. هنا البنات غادي نبدا ندير الماء شوية بشوية، وانا يعني تنجمع الحرشه ديالي هكا بشوية بشوية غير بالاصابع ديال اليدين. وبالنسبة للماء البنات عينكم ميزانكم، يعني ما خصكمش يعني ديروها جارية بزاف، يعني تقصحوها واحد شوية. ها نتوما معايا البنات، يعني كيف ما لاحظتوا معايا من بعد ما خليتها بحال يعني ما درت ليها الماء عفوا. ودابا غادي نغطيوها نخليوها واحد ربع ساعة او 10 دقائق. وهنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما خليتها ارتاحت واحد ربع ساعة، دابا غادي ندوزو باش نقادوها. عندي هنا هاد الغطايه ديال القرعة، ولا كانت عندكم يعني باش ديال هذيك ديال الحرشه باش كنقادو الحرشه ديروها فيه، انا هنا ما كانتش عندي. هنا البنات كيف ما كتلاحظوا معايا من بعد ما هزيت القياس اللي غادي تهز لي هاد الغطايه، من بعد ما رشيت ديك الغطايه بالسميد، دابا غادي نحط فيها ديك شوية ديال الحرشه، ومن بعد غادي نبدا نضغط عليها بحال هكا باش نقادها. نحاول اننا نضغطوا عليها مزيان مزيان باش تجيني مقاده. هانتوما البنات كيفاش كتجي بحال هكا دائرة. وبالنسبة للبنات القياس كنتوما يعني كنتوما اختياركم، يعني ديروا القياس اللي بغيتو، الا كان عندكم شي غطايه كبيرة ولا صغيرة عادي ديروا فيه ما بغيتو. المهم في هذا الشيء هو داك المكونات اللي ضفنا في الحرشه ديالنا. وبالنسبة للحرشه ما تجيناش قاصحة بزاف، ما تجيش جارية، يعني تجي بين وبين. وانتم معايا البنات، يعني طريقه سهلة ومبسطه. وهنا البنات كما شفتوا معايا غنبقى مستمرة على هاد نبقى مستمرة بحال هكا حتى نسالي الحرشه ديالي كاملة ونرجع معكم. ها نتوما البنات هذا هو يعني الحرشات ديالي من بعد ما قديتهم. دابا غادي ندوز نطيبهم باش نتلقاو في الشكل ديالهم من بعد ما يطيبوا. ها نتوما البنات من بعد ما حطيتهم هنا في المقله، ومسبه العافية البنات تكون مهيله ما تكونش مشهده باش يطيبوا لينا الحريشات ديالنا. صراحة هاد الحريشات البنات كيجيو ما شاء الله، كيجيو لذاذ بزاف. وبالنسبة للطيابه البنات يعني مجرد ما تشوفوهم يعني بداو كيتنفخوا حاولوا يعني تقلبوهم هكا دغيا، والعافية تكون مهيله بزاف البنات باش يطيبوا غير يعني غير بشوية عليهم باش ما يتحرقوش. هنا البنات فاش كنقلبوهم حاولوا انكم تضغطوا عليهم واحد شوية هكا. هنا البنات غنبقى مستمرة بحال هكا حتى نطيبهم. ها نتوما البنات من بعد يعني ما قلبتهم كاملين، ها نتوما كيفاش كيجيو الصراحة كيجيو محمرات بحال هكا. وهذا هو الشكل ديالهم من بعد ما طيبتهم كاملين. ها نتوما البنات كيفاش كيجيو، ممكن تقسموهم يعني من الوسط ديروا اي حاجة كتعجبكم. وهذا هو الشكل ديالهم البنات اللي وكنتمنى ينال اعجابكم، كنتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم. ولا عجبكم البنات ما تبخلوش عليا بلايكات ديالكم بالتعليق ديالكم الزوينين. ودابا البنات ما بقى لي نقول لكم السلام عليكم.